نعم سيادة الفريق، تحية للمشاهدين قناة صلاح الدين، فرحه النصر هذه. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والشكر. ما شمس، ما يخاف ما يخاف، انت معنا. جابهم. ان شاء الله العدو دحرناه. تم تحرير سيد. الاخيرة. بالنسبة لليوم اكو موضوع الصحفيين اللي ظلوا الطريق. هذول سيد. والناس ضربهم واستشهدوا اثنين من عندهم، وصار في هسه. اي هذول سيد جابوهم. حرنا عليهم. هذا بالابطال. جوي جوي. هذول جوا الولد. هذول سيدي، هذول سيدي. ان شاء الله اطلع اطلع عليك. والله جيب جيب. هيا الابطال. قائد الشرطة المقدم كريم. عافية علي، عافية علي، عافية علي، عافية علي، عافية علي. مبروك مبروك النصر، مبروك النصر. الحمد لله، دول الابطال تم تحريرهم على يد عمليات صلاح الدين وقائد الشرطة جمال عقاب. ويا الابطال اتصلنا عليهم. تعال يا ابو هذا. الف مبروك جمال، هذا علاوي، هذا علاوي. وين دقيت على علاوي؟ طيب هذا يجيب لهم، ما يجيب لهم. جابهم. علاوي اذا محمد. ويا ويا ويا. علاوي.